كرايسون كما يقول كوراتي حواتي أحدي وما ترمى كما تزابير الله قدس وكبرو تنخانو وما تروها مخري أيضا قالت بوس سا تقل سنها حسر سنة حيزركم تقربي نجتان بيسرهم لايك سبسكرايب كوكرما نحوال كمشي اللهم تسامي وتزاني بخل نجار تنعبي بتحتنا إلا فوقكم بعلة روع معلتي حمامات مغرعيه لاستفتصملو علات ايو قويتا نمغتال وتماكرو كما بهبل يهزوو لأجزينا إيسوس ويقتلوو نيسوس بتنكل حزام كقتلو دماء تماخرو انجيل ماتيوس 26:4 إيسوس ازي كلو نجر تناجيرو مسودة ندك مزامرتو تحرغلتا معلتي كاسقا خمزخوون تفولتو إيهم نود سود ما كسقلوون حلفهم كوون يوم بلهم شعو لك أنا كانت ممهران حق عبيت هزون أو عدارش كأيافا زبهال لك أنا كانت تأكو انتخنا أما أخل هزيه كوت مانتي كي العال ببعال أيهون بلو ليك أنا كانت أيود صحابتن فريساويانن نقويتانا أملخنا مدحانينا إيسوس كريستوس كما يجرم كحزوه كم زدالو كل كيسي أكواي حاسو انت نورو تساقع اللهم مخرم بعلا ترو عوك أيافا ليك أنا كانت نمحاز مخرم ودوم ناي أيهود بايتو سمعن كلتن أبالا زحازة وسانة أم حلالفو قوة أيهود أبلعلي قويتانا أملخنا مدحانينا إيسوس كريستوس كموت ألو الزبل ناي هيوت موت كموت كم زلو أب مسكال كسكال زتوسن اللمعالت إيو علات ربع أيهود يهودا أسكرتاوي أحلفون محلاز فتسملو سمو معهم دما بسالاسة قشي زشطلو مفتصمتو أب مسكال كسكال ألو زبل إيو ليك أنا كانت كيافا حدا كفلي حساب أغربة إتي زبازح هزي كازموت حدثك موت الزحيش حساب إيو إزي زوالقنا منفس قدوس نتي زتوهالة نخنكر قوصوص أو في عنبر بنات حساب أيكوننيو قواي أيهود نايك أيافا لك أنا كانت حساب وساني كم زخونة كلهم بحدا دمتي زربو أصدقوا أتم عبيتي قواي أيهود زبهالو زحاقفو عبيتهم كم زي زختولو يوم ليك أنا كانت كأيافا صحافتي فريساويان ليك أنا كانت مسأبهان صديقاويان ربنات أيهود ملاكت هزبي مجبرت مكراب بايتو أيهود سبعا كلتن أولاد زحازة يقدموس ممهر أيهود زمرحهم بحوار نايموت وساني وسنو أزي مخرم بتعم عايج انقت نيرو وأيوك أيافا لك أنا كانت مغنياتو اوانو بعال فاسيقا أيهود زخبرالو معالت بمقراو أيو تهاوخ زفات أرالهم بزحات سوات بناي قويتانا أملخنا مدحانينا إيسوس كريستوس تمرتي سمعهم تمارهم تأمراتو ريوم زدن نقن زأمونن سوات سلازنورو دما أدما كيفاترو إلهم ايوم زفرحو زنورو بزحات ايوم كابزي وصاي كبج انقت انها اللوم كلو كاب دقي مزامرتو حدا زخونه يهوداس قرنتاوي اما اخل بمركاب ناي مخرم تحبابارين تقبالين بمخان ايهود صحافتين فريساويانن كابتي زنورم ጭንቀት ንግዚኡ መፍትሒ حساب بمنصا አድሕኖም ንስ ድማ ከምቲ ደቅ እስራኤል ዝገምገምዎ 30 قرሺ መዛናበሊ ማለት أي يهوداس قرطاو دما بدستا تقبل نزيز تجمتلو 30 قرش وسد توهيلو أما صحفتي نبيات تنبيو كفتصم نايجدنيو أنا دما نتي 30 قرش ببرور وسيدة أبتي أبيت إكزافير زولو بيت مزجبتي أنبركوو ذكرت 11 فقدي 13 أبليك أنا كانت كأيافا مأكبي الدرش نمدحانينا إيسوس كريستوس بتنكل كحزوان كقتلوان تماخرو نجرجنا أبهزي وشتي هكوت كيلعل بعالو يكولف بالو سبنا مكرا حلف كان مهاب نمسكال النموتن نمكران إن حسبنا بسبات موت نحنا دس بهن نابلنا انتقينو بسبات سقاي مكران حمامن سدة نحنا دس إلونا
بعل نخورو انت خوينا كاب أيهود سقالنا أملاك نفليلو هيوت بفصم يبلنان إنا قويتانا أملاقنا مدحاينا إيسوس كريستوس كاب تنكولن كاب سألن كاب كفعتن كاب تنكولن كاب سورس زسدد نسب متصوادن كاب قدول هيوت يدحننا آمين وآمين. إذا سنصحف إزيات مثل نيرة سلتي قدس قالوا إزابير أملاقنا يخباري مسكن وسبحان لإكزابير آمين.